الحمد لله، كما قلت معناها خدمة صحابي قاعد نكمل فيها، و 3 points مهمين برشا معناها اليوم حصدناهم، ان شاء الله يعاونونا في باقي ال parcours وكاو. bien sûr معناها la confiance تخليك تخدم اكثر مرتاح. اليوم رينا ligne d'attaque العادة، ال point fort نتاعنا معناها تكربوري بالكدا. Un point positif و 3 points مهمين معناها في باقي ال parcours وكاو. On a pas mal d'expérience pour gérer معناها les matchs هذوما. عندنا confiance في ال groupe الكل. ان شاء الله ربي يحلها في وجوهنا ان شاء الله. ان شاء الله معناها اللي نشوفوا avant tout معناها مباريات تاع كرة قدم، خاطر les trois concurrents تاع ال championnat لازمهم يظهروا بمستوى محترم. ان شاء الله تكون فما مباراة جميلة والرابح واللي يلعب خير يربح ان شاء الله.